أفادت وسائل إعلام جزائرية أن الفتاة التي فضحها عشيقها في فيديو زلزل الفيسبوك بعد خيانتها له وضعت حدا لحياتها اليوم السبت. بعد هذه الفضيحة، حسب الأنباء التي تم تداولها وبعد انتشار مقطع الفيديو الذي هز موقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك، والذي ظهرت خلاله فتاة تذرف الدموع وهي تقبل قدمي عشيقها الذي ضبطها وهي تخونه بالجار الجزائر. ظهر هذا الأخير في مقطع فيديو جديد بوجه مكشوف وهو يعترف بإهانة الفتاة، كاشفا عن الأسباب التي دفعته إلى إهانتها. وفور تداول هذا الفيديو تفاعل النشطاء الجزائريون بكثافة، حيث عبر الجميع عن استنكارهم الشديد للطريقة المهينة التي استخدمها هذا الشاب في إهانة عشيقته، معبرين في الوقت ذاته عن رفضهم للتبريرات التي قدمها. معكم فيصل كناري toujours. هاد la vidéo درتها spécial لحمو ليلى pour demander les excuses parce que وصلنا بعيد، رحنا بعيد بزاف كاع، وكاينه وحده دمرتني شغل هضرت لي واحد الهضاري مع la vie privée تاعها منا. En fait كونت كي حوست نفهم انا ما كي شيرشيت ودرت لقيت غير تكذب، غير كذبت عليا وصاي، غير بالعاني باش الشيره تنحرق وصاي. وماذا بيا s'il vous plaît mes amis، كل واحد زعما اللي دار la page، اللي دار تصاويرها منا، يطلب السماح، قال سامحي لنا منا parce que l'histoire vraiment راحت بعيد، وانا ما كانش على بالي بلي غادي نوصلوا كاع كيما هكا. حنا رانا بين ايفيتو المشاكل، ما خصناش الحس. غادي نطلبوا منها كاع السماح parce que vrai زعما راني مستعرف باللي خسرت معاك، وزعما راني عارف باللي ضريتك تاع بصح كاع، وهذه راني مستعرف بها. والانسان قلبه ابيض ما يشدش الحقد منا، وهذه هي. وكاينه حاجة اخرى تاني s'il vous plaît mes amis، هذه اللي راكم تكاميرو في هذه اللي فيها السيله، parce que الهضرة راهي عليا انا، هم داخلين غير فيصل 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 فيصل. دروك انا رجعوني، دروك انا نحقر النساء، رجعوني نعاير النساء ونحقر النساء. هذيك كي راكم ديروا les vidéos ماذا بكم ما تهضروش باسمي، parce que راهم يجوا عندي يقولوا لي، عيطوا لي في التليفون: الو فيصل، تعرف فلانه؟ علاش كاين من الناس تهضر غير عليا، surtout مع هذيك اللي راكم تقولوا فيها السيده. ومن الناس تعيط لي في التليفون من البلاد من partout، نحرقت. اللي يدير فيديو عليها ما يهضرش في اسمي ماذا بكم. غير هذا ال message ثاني بغيت نقولها، وهذه هي. وحمو ليلى السمح بيناتنا، وهذه غلطه صرات والانسان يغلط، حنا وصلنا بعيد بصح دوك نصحوا غلطتنا ان شاء الله، وما كان والو. كيما البارح كي اليوم، toujours نقعدو نضحكو ونزعقو منا، وهذه هي. ونموت عليكم كاع les amis تاع الفيسبوك. وكيما وصيتكم s'il vous plaît s'il vous plaît، كل واحد زعما كاع، ماشي كاع، كل واحد بصح اللي تنجمو، اللي نجم بصح، اللي ما بغاش معليش. المهم اللي زعما اللي راه باغي، اللي زعما بغرضه راه باغي يدير un petit vidéo، قال سمحي لنا وهادي وهادي، زعما غير باش نصحوا غلطتنا و ça y est، parce que وصلنا بعيد بزاف، زعما مرقناها، زعما شغل كنا كل يوم كل يوم شغل ال sujet غير عليها غير عليها غير عليها، الناس كاع سمعت بها. وواحدة اللي عطاتني les renseignements ماشي كاع نيشان، شغل زعما شغل كذبت عليا، قالت لي هاك منا دمرتني. Bon حنا غادي نطلبوا منها السماح، وهذه هي. والسلام عليكم وربي يحفظكم. السلام عليكم tout le monde، احبابنا احباباتنا، les amis تاعنا اللي يبغونا اللي نبغوهم، les escrocs، les hypocrites، الكذابه، الغشاشين، double face كاع، السلام عليكم. اقسم بالله ما جاني الرقاد، قسما بالله ما جاني الرقاد، وراهي 12:30 راني ندير في la vidéo. شابين نقول لكم، شابين نحكي لكم، ربي يهدينا وربي يهدينا وربي يهدينا. المثل الناس بكري شي يقولوا؟ يقول لك اللي ياكل خرفان الناس شي يدير؟ يوجد خرفانه. حاشاكم، اللي يبول على حيط الناس يجي واحد من بعيد من برا يبول على حيطة، واللي يحقر شيره ولا يحقر مدامه ولا يتنقر على مدامه، هذاك ماشي راجل، هذاك كيف نفهمك، خروف. شتو الخروف؟ تتنقل على نعجه، اي هذاك خروف ماشي راجل. انا نعرف راجل malgré يدير لك المراة من عند ربي ضعيفه. ربي سبحانه وتعالى قال لك الرجال قوامون على النساء. غير فهموني الله يرحم والديكم. دروك انت déjà العلاقة تاعك معاها حرام، هذه ماشي مرتك، هذه حاجة الاولى. حاجة الزوجه، شا دخلك فيها تدير فيسبوك ولا دير تويتر ولا دير شا يدير؟ غير فهمني يرحم بوك. اللي ما على بالكمش بها غادي نقولها لكم دروك، c'est que هذيك الشيره اللي داروا لها فيديو وهي تسلم على كرع هذاك السيد، اليوم عشية suicidات. نتوما راكم حاسبين باللي la vidéo هذيك الشيره مازال راهي حيه. الشيره توفات، ربي يرحمها ان شاء الله. شو حنا العرب فينا défaut، حنا فينا défaut. حنا مين نشوفوا فيديو ماشي نحبسوه، اللي يشوفه يحبس ي signaler. حنا لا، حنا نبغوا ن partageو، حنا نبغوا نديرو النميمه، نبغوا نديرو البلباله، نبغوا نديرو المشاكل. رجلوها يا الحمراوه، رجلوها. تبغوا البلباله و les commentaires و les abonnés. تبغوا على خاطر les abonnés. هاي الشيره اش دارت على خاطر les abonnés باش طلعوا les j'aime وكاع. الشيرات كلات روحها. انا pour moi هذاك اللي دار فيديو، ربي ينالك خويا ان شاء الله، وربي يجعلك من اهل النار، يكويك ربي ان شاء الله كيما نهار اليوم، وغادي تعرف شنو قيمة الوليه. الحاجة الاولى، امك شايله، امك راجل، امك امراه. عندك اختك، اختك عندها moustache، امك اختك ثانية مراة وتخرج وتلبس ويقابروها و normal عادي. كيفاش انت تروح تحقر بنت الناس، دير لها فيديو وتقول لها سلمي لي لك؟ شا تكون دير؟ فرعون؟ فرعون تاع 2017 باش دير فيديو وتسلم لك مدام على كراعك؟ فرعون تاع نعرفك راجل. كون جيت راجل، راجل تاع بصح، ادي امك واختك ولا بمك وبوك ولا روح خطبها، روح ديها حلال، parce que يكون جا عندك ال livret عليها دير لها اللي ديرها، ما كاش اللي يدخل فيك. ايا ها الحاجة الاولى، قال لك من ستر مسلم في الدنيا ربي يستر نهار اخره. انت حاجة الاولى فضحت بنت الناس، تما ربي غادي يفضحك هنايا ولهيه، تما غادي تنفضح هنا وغادي تنفضح ليه. هذه حاجة الاولى. حاجة الزوجه، زاد دروك عندك روح على رقبتك تاعو، تسمى انت تسببت في الموت تاع هاد الشيره. عندك زوج صوالح. والناس اللي راهي ت partager، اللي ما راهيش عابيه، كي تشوفوا les vidéos تاع قران وربي سبحانه ومن كاع ما تعرفوش partager، تبغوا ديروا بالباله والنميمة وكاع. فمكم قد نهارك، فمكم تشارك، عطاكم ربي غير تشارك الفم، حاشا اللي ميستاهل. عطاكم ربي غير تشارك الفم. لا niveau تاع قرايه ما عندكم، لا تربيه ما كاش، لا هضره شابه ما كاش. ربي يهديكم، اقسم بالله انا ربي يهديكم. قلبي ضرني، قلبي ضرني من هذاك الفيديو شته، قلبي ضر. فرعون تي نطلع كراعك في بيجو 208، نطلع كراعك ولا سبيل على كراعي. شي تكون انت باين باللي في صغرك زكروا فيك. انت في صغرك اللي درت فيديو زكروا فيك، انت باين. bon كاين ناس تفرج نقادروها وكاع. انت في صغرك زكروا فيك، على بها مين كبرت بانت لك باللي تحقر، قاعد حقودي انت، parce que انت كون كبرت زعيم وكبرت راجل وتراس ودرقاز وكاع ما ديرش هاد الصوالح، تعرف قيمة المراة. شوف كيما درت لها هذيك الشيره، يا ربي يا ربي تصرى لاختك كيما هكا، اختك ولا امك ولا، باش تحس كيما حسوا عائلة هذيك الشيره. parce que دروك عائلتها هذيك، الحاجة الاولى c'est que فضحتها، فركت عائله. الحاجة الزوجه، قتلت روحها، suicidات على خاطرك كتا اوجهها المرميطه بو. الحاجة الثالثه، الناس راهي تتلطف عليك، 40 مليون جزائري بلا المغاربة والتوانسه وكاع اللي وصلوهم la vidéo راهم يتلطفوا عليك. روح، انا ما نقولكش ربي يهديك، نقول لك ربي يهديك. والناس اللي راه تعاون في ال partage تاع داك الفيديو، ربي يهديكم نتوما تاني، وبركم ما ت partageو supprimer les vidéos تاع هذيك الشيره، parce que الشيره suicidات. تعرفوا ت partageو، partageو les vidéos تاع ربي، تاع الداعية ومنا والقران وكاع. ما نتوما هما اللي زدتو، نتوما اللي كبرتوا l'affaire، parce que كون عينكم كل شاف signale vidéo، السلام عليكم. نتوما تبغوا تستشفوا، هي مالي اللي يستشفى في الناس ربي toujours يجيب اللي يستشفى فيه. شنو نقول لكم؟ خطونا من les commentaires ومنا وتاش دخلك وكاع، parce que راني نهضر جاني في راسي وما كاينش لساني. فيسبوك فيسبوكي وتليفون تليفوني و connexion نديرها بدراهمي، ما كاينش اللي يجي يخلص عليا يقول لي درت فيديو من نوع. اللي عجبه فيديو ي cliquer j'aime، يدير partage باش هذا ال message يوصل كاع الناس. اللي ما عجباش يبلع فمه، parce que نتوما اللي مريحين مور l'écran غير الجايح وخوه. انا نعرف الرجال يسكتوا. عجبك فيديو partager، ما عجبكش ما ت partagerش خويا. وقلبوا علينا les commentaires مقودين تاعكم، والله يفتح عليكم وبزاف. اقسم بالله c'est malheureux. ليلة سعيده، وان شاء الله هذا ال message يوصل لهذا الجايح اللي دار هذا la vidéo تاع الشيره، وربي يرحمها ويجعلها من اهل الجنة ان شاء الله، وربي يغفر لها ويغفر لنا ويغفر لكم كاع جميع. ونموت عليكم حبايبي كاع. إذا أعجبك الفيديو، لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.